واحد السلام عليكم اعزائي التلاميذ عزيزتي التلميذات، سنة أولى بكالوريا علوم تجريبية وكذلك علوم رياضية في تسجيل آخر. وكيف ما وعدتكم أنني نخدم معكم مجموعة من الأمثلة ديال الفروض. الفرد الثاني اللي يكون في الشابتر الثانية لا ستراتيغرافي اي لي سوبديفيزيون دو طون جيولوجيك. بزاف ديال الكلام طلبوني بانني باش نخدم معكم مجموعه من الامثله ديال الفروض. الاغلبيه ديال التلاميذ سنه اولى بكالوريا عندهم الفروض قبل العطله ولا مورا العطله مباشره. داكشي علاش رتعيت انني نبدا معكم لي زيكزامبل ديال الفروض من دابا باش اوغمونطيو لا شونس باذن الله وتجيبوا 20 على 20 وتحط لكم واحد من هاد الفروض اللي غادي نحط لكم ان شاء الله باذن الله. دونك غنبداو على بركه الله. غنبداو بالفرد اول اكزامبل، بيان سور الفرد الثاني غنبداو اول اكزامبل. دونك بالنسبه هذا الكونترول كيف ما قلت نيميرو 2 في لا ستراتيغرافي لي كونسيبت ديفيزيون دو كرونولوجيك. غنخدم معكم لا بارتي الاولى اللي كتكون على 5 نقاط، لا بارتي ديال لا ريستيتيوشن دي كونستانس. كيف ما كتعرفوا اي فرد كيف ما كان فيه جوج ديال لي بارتي، لا بارتي الاولى ديال لا ريستيتيوشن دي كونستانس اللي كتكون على 5 نقاط، ولا بارتي الثانيه ديال الريزونمون سيانتيفيك اللي كتكون على 15 نقطه. بزاف ديال التلاميذ تيضيعوا هاد البروميير بارتي ديال لا ريستيتيوشن اللي فيها 5 نقاط. داكشي علاش رسيت انني نخدمها معكم باش ما تضيعوش 5 نقاط. 5 نقط شي حاجه اللي هي كبيره وبزاف في الاس بي تي حتى المعامل 7. داكوغ، اللي اول مره غيتفرج في الفيديو فضلا وليس امرا نديروا اشتراك وديروا ابوني باش هكا يوصلكم اي جديد. بزاف تيتفرج في لي فيديو ديالي ولكن ما دارش ابوني. الا تنحط شي حاجه جديده ما كتوصلوش انني حطيت شي حاجه جديده، وديروا دي لايك باش هكا تشجعوني اكثر واكثر. حط لكم بزاف ديال الفروض ان شاء الله باذن الله وجيبوا 20 على 20 حتى شي حاجه ما مستحيله ان شاء الله باذن الله. ونبداو على بركه الله. نبدا في لا كيسيون الاولى. ديفينير لي تيرم سويفون لي ستراتوتيب او بيان لو ستراتوتيب يعني التشكيله النمطيه et la régression marin. بالنسبه لا ريغريسيون مارا هو التراجع البحري. دونك عندك جوج ديال لي تيرم، ستراتوتيب التشكيله النمطيه، وعندي لا ريغريسيون مارا اللي هو التراجع البحري. هنايا بالنسبه لنقطه على كل تعريف. دونك ستراتوتيب غنجيو التعريف ديال ستراتوتيب التعريف ديال ستراتوتيب. دونك ملي تنقولوا ان ستراتوتيب يعني تشكيله نمطيه، ce sont des séquences sédimentaires qui affleurent dans un certain région. Ces séquences appelées des stratotypes et présentent plusieurs caractéristiques parmi lesquelles on trouve. donc les caractéristiques اول يعني ملي تنقول ستراتوتيب التشكيله النمطيه هي مجموعه من الطبقات الرسوبيه. هاد الطبقات الرسوبيه كتميز بمجموعه يعني مجموعه من المميزات. باش نقولوا هاد لا سيري ديال لي سترات ولا هاد المجموعه سلسله ديال الطبقات نسميوها ستراتوتيب، خصو يكونوا فيها هاد المميزات. هاد المميزات هي كالتالي: l'absence de déformation tectonique يعني c'est-à-dire غياب بالعربيه دونك قلنا parmi lesquels بين هاد الخصائص عندي l'absence des déformations tectoniques telles que les blissements ou bien les failles. التشوهات التكتونيه يعني غياب ما كيكونش تشوهات تكتونيه في هاد لي سترات، في هاد الطبقات هادو ما كيكونش تشوهات تكتونيه. تشوهات تكتونيه يعني تنهضروا على لي فاي ما تيكونش فوالق فيها، ما تيكونش طيات. دوزيام كاركتيرستيك هو لا ريشيش اون فوسيل ستراتيغرافيك مارا تتكون غنيه بالمستحثات الطبقاتيه البحريه. troisième caractéristique l'homogénéité de faciès. الدرنيا كاركتيرستيك لي ليميت ديالها تيكونوا عباره عن دي لاكون. لي ليميت bien sûr facile à distinguer. il s'agit le plus souvent de discontinuité de sédimentation comme des lacunes. يعني لي ليميت ديال هاد ديال الستراتوتيب ce sont des lacunes. يعني كوم فو فويي راه ديجا شرحت ديفينيسيون وخدمت معكم لاكون ستراتيغرافيك. كوم فويي دو لا فوتو عندي من هنا حتى لهنا حتى لهاد الحد هذا سي اون ستراتوتيب. داكوغ ستراتوتيب علاش؟ حيتاش لي ليميت ديالها دو هو
et du bas يعني الحد الأعلى والحد الأسفل عبارة عن دي لاكون فجوات استراتيغرافية. لاحظتوا هاد الطبقات هي مجموعة من الطبقات التي لم تتعرض لأي تشوه، دونك ما تعرضتش حتى شي تشوه وكتكون غنية بالمساحات الطبقاتية. هذا هو سكون ابل لو ستراتوتيب. دونك اون فان كونت définition ديال stratotype هنا تذكير. c'est un ensemble de couches sédimentaires caractérisé par son contenu lithologique et paléontologique spécifique choisi dans une série sédimentaire d'origine marin et fossilifère délimite par des lacunes stratigraphiques. Cette coupe représente un intervalle de temps précis. هذا pour la définition de stratotype. Ou chaque chaque stratotype il détermine la régression. La régression comme vous voyez dans la photo هو التراجع البحري. يعني عندي لو موفمون ديال لا مير كتكون مثلا لا مير كتكون هنايا البحر كيبقى يتراجع على الحدود السابقه ديالو bien sûr suite une baisse دو نيفو د لا مير يعني المستوى ديال الماء تينقص ديال البحر وبالتالي البحر كيتراجع على الحدود ديالو السابقه كون فو فويي 1 2 كيبقى غادي وكيرجع. دونك كوم ديفينيسيون ديال لا ريغريسيون مارين. لا ريغريسيون مارين est le retrait de la mer par abaissement de niveau de la mer. donc سبب قلنا l'abaissement de niveau de la mer يعني مستوى الماء تينقص. c'est une cause climatique ou bien par la surction du continent ou bien la surction du continent. C'est une cause tectonique. هذا pour la définition. Nous avons deuxième question. Parmi ces propositions, choisissez là où les vraies et corrigez là où les fausses réponses. Donc كل proposition هنايا غادي نقولوا واش vrai ou faux. d'accord وغادي نقولوا bien sûr غادي نكوريجيو là où les bonnes réponses. دابا مثلا الا كان faux غادي نقولوا la bonne réponse ولا كان vrai راه vrai ما عندنا ما نصحو. d'accord le stratotype est caractérisé par la richesse de ses strates en fossiles de faciès. كيف ما قلت لكم دابا يلاه قلت لكم ستراتوتيب والمميزات ديالو انه il caractérisé par la richesse يعني هاد ا بتيت ا راه فو غندير ا بتيت ا فو. داكور غنقول وكتصحيح لهاد الجمله هادي لو ستراتوتيب est caractérisé par la richesse des strates en fossiles ماشي دو فاسيس غنبدل هادي دو فاسيس وغندير en fossiles stratigraphiques كتكون غنيه بالمساحات الطبقاتيه. هاد فاسيس غنحيدها وندير دو bien sûr en fossiles stratigraphiques وبالضبط مارين. صافي ندوز لبتيت بي. un siècle sédimentaire et la formation puis la destruction d'une chaîne de montagne. donc faux. donc بالنسبه la formation puis la destruction d'une chaîne de montagne هادي s'appelle cycle orogénique. السيكل سيديمونتير ماشي دورة رسوبية ولكن دورة عندها علاقة بتشكل سلاسل الجبلية بواحد السلسلة جبلية. دونك هنا عوض ان سيكل سيديمونتير غنحيد هاد ان سيكل سيديمونتير وغندير ان سيكل اوروجينيك. petite c la transgression marin et la progression du milieu marin vers le continent. donc بالنسبة la transgression oui c'est vrai. donc c'est vrai. transgression هي تجاوز البحري. لا بروغريسيون هو تجاوز نفس الشيء. دونك هذه سي اي فري. بسيت دي لو كور بنيتو نقول لو كور هو لو سونتر دو بلي سانكلينال يعني الوسط ديال الطيه اللي كتكون مقعره. بلي سانكلينال هي طيه مقعره كونتين لا كوش لا بلو زونسيين فو. لاش le cours du pli synclinal il contient la couche la plus récente. دائما في الطيات المقعره بلي سانكلينال في الوسط ديالها ديال واحد الطيه اللي كتكون مقعره تلقاو طبقات اللي كتكون احدث ماشي الطبقات اللي كتكون اقدم.
دونك كيف ما قلت لكم بالنسبه لو كور دو بليس انكلينون بيان سور القلب ديال واحد الطيه اللي هي مقعره elle contient la couche le plus bien sûr la plus récent صافي هذا صحيح كون فو فويي. انا نوريكم باش تفهموا اكثر. هنا عندي بي سي دي عباره عن طيات اللي هي مقعره. دونك الطيه الاحدث هي اللي كتكون في الوسط. مثلا هنا الديره هي الاحدث، دونك اوتوماتيكمون في هاد الطيات المقعره في الاحدث الطبقه الاحدث هي اللي كتكون في الوسط. صافي نمشيو للدغنيير كيسيون. اكسبليكي à l'aide d'un schéma la discordance géologique angulaire. يعني ملي كنقول اكسبليكي يعني قالك شنو les étapes de la formation d'un discordance géologique angulaire. يعني تنافر جيولوجي تنافر جيولوجي زاوي. غنمشيو نوريكم les étapes. دونك فوق لي زيتاب هما عندي لي زيتاب غترسمهم بهذا الشكل هذا. غترسم دي سترات. اول حاجه هو لو ديبو سيديمونطاسيون. مثلا هاد لي سترات غتسمي مثلا هاد سترات بتيت ا بي سي دي. ترسم مثلا 3 ولا 4 ديال لي سترات بهذا الشكل هذا. غدير غير السميه ا بي سي دي ودير ديبو دي سترات ا بي سي دي. هادي بروميير زيتاب. دوزيام ايتاب غدير البليسمون سيلوفمون ديال هاد لي سترات. بليسمون سيلوفمون يعني تيوقع ليهم دي ديفورماسيون تكتونيك يعني كيطواو. غتشد هاد لي سترات هادو اللي رسمتي في الاول وغتدي لهم هاد الشكل هذا. ترسمهم على هاد الشكل هذا وتسميهم ا تيت بي سي دي. داكوغ. باغ لا سويت تروازيام ايتاب ليروزيون. غتشد بهاد الشكل هذا غترسم هاد لي سترات. تحاول انك تمسح هاد لابارتي هادي كونكو انه وقع ليروزيون وقع الحد ديال واحد لابارتي من هاد لي سترات. او اخر ايطاب هي بيان سور مورا ليروزيون كيجي ديبو دي نوفو سترات تشكل طبقات اخرى. هنايا مثلا دي اي او تسمي دي اي او وتحاول انك تبين ان فوالا لا ديسكوردونس انغولير. حتى هنايا التنافر الزاوي تيكون ليا هاد لا ليميت هاد الحد ما بين هاد الطبقات اللي في التحت والطبقات اللي فوق. هاد الحد هذا تيكون ليا واحد الزاويه. الا لاحظتوا زاويه داكشي علاش كيتسمى لا ديسكوردونس انغولير تنافر اللي هو زاوي. دونك وبالتالي غنكون هنا غنساليت معكم هذا الفرق. باذن الله غادي نكمل معكم بزاف ديال الفروض باش تجيبوا دي بون نوت. تجيبوا 20 على 20 حتى شي حاجه ما صعيبه. باذن الله تجيبوا 20 على 20 والتلميذات. ولا عندكم شي اقتراحات فيما يخص الفروض انني نزيد نحط لكم، ولا عندكم شي اقتراحات ديال شي فروض انني نحطهم، مرحبا انا رهنا الاشاره. والى اللقاء الى تسجيل اخر باذن الله.